جانب. المتحدثين في البحر هم إذا ناب أمر الناس تسلم. لبيك يا أقصى، لبيك يا أقصى، لبيك. يا صح الناس تسلم. لبيك يا أقصى، لبيك يا أقصى، لبيك يا أقصى. أكبر الموت أمريكا الموت إسرائيل اللعنة عليهم الموت الموت أمريكا الموت
This is the moment. لبيك يا أقصى لبيك يا أقصى لبيك يا أقصى